أناديك لكي نعلو معا، نتخطى أسوار الحزن ونغني للحرية والوطن، نذوب سويا في حب النبيل، نتجاوز به أوجاع المحن، ونحلم بأمواج بحر عاشق نرسو على شاطئه ونعبر حدود الزمن. فتتوهج المعاني في كلماتي، تبدد اكتئابا وتكتب شعرا، تعزف لحنا وترسم ورودا، تقول لي انطلق كما تشاء، فما زالت الأحلام ممكنة في الصباح والمساء وكل الأمكنة، بكلمات باقية وبروح راقية، خط بقلمه وبمداد قلبه سطورا تحمل فلسفة محب وأستاذية شاعر، يحمل في صدره أنين فؤاد مبتسم. لم تقدر الهموم ولا منغصات الحياة أن تجعل هذا الوجه المفعم بحماسة الشباب وثقة المحاربين ولطف المحبين أن يتوقف عن التبسم طيلة الوقت، فهو في بحثه الدائم يفتش عن الحياة رغم سوآتها. تعلمت منه أن أقاوم وأن أحب الجمال في كل شيء، البساطة والعمق في آن واحد، قامة علم وصرح حب متدفق لا يبخل على أحد بعلمه وسلطان ثقافته. لحروفه وقع موسيقي ولقلبه نبضات صادقة، فكان يقول: الحب لم يرحل حتى نقول أنه عاد، الحب لا يحتاج إلى توقيت ولا إعداد، الحب يتدفق من قلب جنين قبل الميلاد، الحب في نبض الوجود منذ سالف الأجداد، الحب عين النفس وصحتها وهو لها عماد. فكان بليغا بحق حيث قال: إذا الصمت يوما أراد الحياة فلا بد أن يتوقف الحوار، ولا بد للشفاه أن تسكت، ولا بد للكلمات أن تنسحب، فخلف الجدار نور ونار، مشاعر وأفكار، قلق وانتظار، حلم وأقدار. رحل بهدوء اعتدنا عليه، وأدركنا أن فاجعة رحيله تزلزل عرش الكلمات وتنفضها بأنين المكلوم. فرحم الله روحك خالدا في ملكوت الأرض، وبدرا في فضاءات السماء، وألهم محبيك صبرا على فقدانك أبد الدهر.